Alors في هاد la vidéo غادي نشرح لكم ال Maps.me بالتفصيل، وهاد الشرح غادي يتقسم لاجزاء. الجزء الاول هو كيفاش نتيليشارجيو ونانستاليو ال Maps.me على التليفون. ثاني حاجة نشرحوا الواجهة ديال كاع دوك الازرار اللي كاينين في التطبيق. ثالث حاجة كيفاش نحطوا النقاط على الخريطه. رابع حاجة كيفاش نتمشاو بال Maps الا بغينا نمشيو لشي نقطه. خامس حاجة طريقه تنزيل خرائط الدول، كيفاش نتيليشارجيو الدول اللي بغينا نمشيو ليهم ونخدمو ال Maps.me بلا انترنت. سادس حاجة طريقه حفظ النقاط واسترجاعها لاحقا، كيفاش نسجلوا النقاط ديالنا على ال serveur ديال Maps.me ونقدروا نعاودوا نتيليشارجيوها من بعد الا ضاع لينا التليفون ولا فورماتيناه. اول حاجة غادي نمشيو لل Maps، ال Play Store، نديرو في recherche Maps.me، غادي تطلع لينا هي هاد الاولى بالخضر. ال version حاليا اللي كنشرح عليها هي الاخرى اللي هي 14، version 14 اللي تحطات في 28 شهر 8 2022. هاد l'application الناس اللي صايبوها صايبوها في 31 8 2012، من 2012 وهي خدامه لحد الان. اول حاجة كندخلوا لل Play Store، كنقلبوا على ال Maps.me، كنديروا ليه installer، كتانستالا، كتعطينا ouvrir بلي راه مانستاليها. كنمشيو les applications ديالنا اللي في التليفون، كنلقاوها مع les applications، هي هادي. كنفتحوها لاول مرة كتعطينا باش نتيليشارجيو المنطقة اللي حنا فيها. انا déjà فتحتها، عطاتني تيليشارجيتها. دابا حاليا هاد السهم كيعطيني كيقول لي البلاصة فين كاين. هنا الواجهه، غنشرحوا الواجهة ديال التطبيق. بالنسبة لاول حاجة اللي هو هاد السهم اللي بالزرق، هاد السهم كيعطينا البلاصة فين كاينين حنا بالضبط، النقطة ديالك فين كاين. مثلا كانت الخريطة بحال هكا، هاد السهم هذا كيورينا البلاصة فين كاين. كنبركو عليه كيعطينا البلاصة بالضبط فين كاين. ها هو كيعطيني ال position ديالي فين كاين بالضبط. عندك هاد جوج ازرار ديال ال zoom، هادو كيكبروا يصغروا الخريطه، هذا هو الدور ديالهم. هادي اللي في الوسط اللي كنحرك بيدي، هادي الخريطة اللي فيها المدن، الطرقان، الغابات، هادي هي اللي غنرسمو فيها النقاط، هي كلشي ديال الخريطه. عندنا هاد المسطره كنحتاجوها نعبرو المسافه. مثلا غادي بغيت نعبر شي نقطه، شحال مازال ليا ديال الطريق باش نوصل ليها، كنعبرها بديك المسطره. كيفاش كنعبر؟ كنبرك على ديك المسطره كيتبدل اللون ديالها، كنبرك على البلاصة فين منين بغيت نعبر كتكتب لي رقم 1، وكنبرك على البلاصة الاخرى اللي بغيت نعبر ليها المسافة لحدها كتكتب رقم 2، وكيرسم ليا واحد المسار بيناتهم وكيعطيني النتيجه. كيقول لي ما بين هاد النقطة رقم 1 والنقطة رقم 2 كاينه 2.3 كيلومتر، المسافة اللي كاينه بيناتهم. عندنا هاد l'icône اللي كاينه الفوق، هادي الدور ديالها ديال كتقطع الانترنت على ال Maps.me وكتلقى. دابا مثلا فاش كتكون هكا بالاخضر كتقول لك ان ال Maps.me خدامه بال connexion، ما تحتاجش télécharger. فاش كنرجعوها كنبركو عليها كتولي hors ligne، كتقول لك ان ال Maps.me دابا خدامه بلا انترنت. يعني اي حاجة بغيتي تدخل لشي مدينة مثلا ما متيليشارجيش، مثلا بغيت نبعد انا وندخل هنا، غادي نوصل ليه غيبقى يقول لي، يبقى يطلب لي باش نتيليشارجي ديك المنطقة حيت انا ما كايناش عندي. عندنا هاد الراس هذا الفوق، هذا حساب كندخلو compte، هذاك ما غادي يفيدكم في والو. عندنا هاد la barre اللي هي اللي لتحت، فيها حاجة وحده اللي مهمة في هادشي كامل. اول حاجة اللي هي ال recherche. ال recherche كنديروها باش نقلبوا على شي حاجه، مدينه، اوتيل، ويفي، اي حاجة محتاجينها كنكتبوها هنا وكيعطينا سميتو الاخر. مثلا مدينة كندير رابا، كنبرك عليها هكا كيعطيني كيقول لي فين كاينه، كيديني ليها نيشان، كيقول لي ها غابه وكيعلم لي عليها بديك العلامة بحال هكاك. هذه هي ال recherche. عندنا ثاني حاجة هاد itinéraire، هادي كنحتاجوها في المدن، بحال مثلا بغينا نمشيو من مدينة لمدينة ولا من بلاصتي انا فين كاين شي بلاصة اخرى، كنكتب البلاصة اللي بغيت نمشي ليها كنكتبها هنا وكيعطيني الاخر، كيعطيني واحد الطريقة. هو كيقول لي télécharger حيت انا مسجل نخدم دابا، هادي انا ندير لها en ligne، كيعطيني يعني باش voir sur la carte. هنا دابا حاليا مخدم. مخدم ال Maps.me ب la carte، normalement ما خصوش يطلب مني كاع نتيليشارجي. البلاصة فين كدور هادي غيعطيني دابا باش نبرك، يعني نعلم الطريق فين غادا. المهم هادي ما غنحتاجوهاش، كتحتاج في المدن. عندنا هاد portefeuille، هاد portefeuille حتى هي ما غاديش نحتاجو. هاد portefeuille كتسجل، يعني كدير اشتراك معاهم مع ال Maps.me، كتولي يعني ممكن تشري بها من هنا، يعني تدخل فيها la carte guichet ديالك، بزاف ديال الحوايج. عندنا هاد ال favoris، هي اللي غنصايبو بها النقاط، هذه هي اللي غنصايبو بها النقاط. فاش غنساليو الواجهة غنخدمو عليها النيت. عندنا هاد plus، كتعطينا شي حوايج اللي هما ما طالعينش. كاينه الاولى، يعني كتعطينا ajouter un lieu sur carte، يعني باش تاجوتي شي حاجه، شي بلاصة في la carte. ماشي حنا normalement اللي غن اجوتيو هذيك، كاينين الناس اللي خدامين مع ال Maps.me، هما كيدخلوا شي بلايص اللي كيكونوا ما طالعينش في الخريطه، عندهم الناس ديالهم اللي كيكونوا خدامين معاهم. تاني حاجة عندنا هاد télécharger des cartes، هي اللي غنتيليشارجيو بها الدول. هادي paramètres. هاد الاخرى اللي هي partager ma position، كنصيفط ال position ديالي بالضبط فين كاين، باش كنبرك عليها كتعطيني direct الواتساب وتعطيني باش نصيفط، راه بغيت نصيفط لشي واحد البلاصة ديالي فين انا كاين. Alors قلنا الواجهة دابا شرحناها، غادي نشرحو النقاط، كيفاش ندخلو النقاط. النقاط عندنا هاد ال bouton هادي ديال favoris، هي الاساسيه، هي اللي كيخدم عليها كلشي. عندنا فاش كنجيو كنفتحوها كنلقاو عندنا واحد la liste وفيها catégories. هادي كاملة كتسمى liste وهادو كيتسماو les catégories. هاد les catégories هما اللي غندخلو فيهم النقاط. مثلا انا بغيت ندير واحد ال catégorie جديده، كندير nouvelle catégorie. مثلا انا بغيت نصايب الطريق ديال بلغاريا، كندير nouvelle catégorie، كندير Bulgarie. كيقول لي دير ليها واحد description، ما غندير ليها والو، نخليها خاويه، ندير appliquer. ولاو عندي دابا ثلاثة ديال les catégories. بغيت نموديفي على هاد les catégories اللي كاينين عندي، كنبرك على modifier. بغيت نمسح شي وحده مثلا، كنبرك على modifier catégorie. هادي modifier la liste. ها هي، كندير ليها modifier، كيعطينا هاد الكروات باش نمسحو، وكيعطينا هاد الشرطات باش نديرو الترتيب، يا اما نطلعو الفوق ولا نهبطو لتحت، يعني كنرتبوهم كما بغينا. انا بغيت نمسح هاد الجوج تحتانيين، بغيت نخلي هذيك بلغاري بوحدها. ها هما مسحتهم بجوج، كندير appliquer، بقات عندي وحده. بغيت ناجوتي وحده اخرى باش ندير طريق اخرى، باش ننظم الطريق ديالي، غندير Serbie، يعني غندير Bulgarie، ثم غندير الطريق ديال صربيا. كل مدينة ندير، كل دولة ندير لها الطريق ديالها بوحدها. description نخليها خاويه، appliquer. ولاو عندي جوج ديال الطرقان. بغيت نرتب بيناتهم، كندير modifier la liste وكنجي لهاد ثلاث شريطات هنا وكنبرك ونبقى بارك عليها وكنجرها لتحت. انا رجعت بلغاريا الفوقانيه وصربيا التحتانيه وكندير appliquer. دابا ولاو عندي جوج ديال الورقات خاويين، عندي جوج ديال الدولات غندير فيهم الطريق. هذه فيها 0 bookmark، يعني 0 نقطة، يعني ما فيها حتى شي نقطة، وصربي ما فيها حتى شي نقطة. غادي نبدا نصايب النقاط في هاد الطرقان. فين غادي نصايب النقاط؟ غادي نصايبهم في الخريطة. نمشي للخريطة. دابا عندي قلنا جوج ديال les favoris اللي هما جوج ديال الطرقان ديال les catégories، كاينه Bulgarie و Serbie. دابا غنبدا نصايب الطريق مثلا ديال بلغاريا. بغيت نمشي سيدي للطريق ديال بلغاريا، كيفاش كنحط النقاط؟ كنجي للبلاصه فين بغيت نحط النقطة وكنبرك وكنبقى بارك بصبعي. فاش كنبقى بارك بصبعي كطلع ليا هاد الويندو اللي كطلع من التحت، كنبرك على ajouter aux favoris. مع كندير ajouter aux favoris كيدير عليها نجمه. ها هي البلاصة اللي علمتها، درت فيها، ولات فيها نجمه، نقطه. هذه النقطة الاولى. نبرك ونبقى بارك هنا عاوتاني، ندير النقطة الثانيه. نبرك ونبقى بارك، ندير النقطة الثانيه. هذه كتسمى طريق. انا غادي كنصايب واحد الطريق اللي غتمشي من هنا مثلا هاك، كنصايبها، كنقطها نقطة تبع نقطه. نجي مثلا لهنا لهاد البلاصة عاوتاني ونبرك ونبقى بارك وندير ajouter aux favoris. هادي واحد الطريق صغيرة انا صايبتها، نقطتها، فيها ربعة النقاط. هاد ربعة النقاط بغيت نعرف انا فين درتهم، واش في صربيا واش في بلغاريا. كيفاش كنعرف؟ فاش كندير النقطة كتعطيني يعني واحد المعلومات عليها هنا، وكتعطيني واحد سميتو باش نموديفي عليها. مثلا بحال ما ديك كتعطيني باش نموديفي عليها، كنبرك على ستيلو. فاش كنبرك على ستيلو كيطلع ليا كاع التفاصيل اللي ممكن، كاع الحوايج اللي ممكن نعدلهم على هاد النقطة. اول حاجة من دوك الحوايج هي ممكن نبدل ليها اللون. كنبرك على هاد ليقونه الفوقانيه وكندير لها اللون اللي بغيت. مثلا غنبدل ليها انا هاد اللون هذا، كندير لها appliquer، راه اللون تبدل. ثاني حاجة هي السميه، كنبدل لها السمية ديالها. مثلا هذه غندير فيها انا ال départ، يعني ملي غنتحرك. ها هي ال départ. كيقول لي دير description عليها هنا، شي تعريف على هاد النقطه، شي حاجة بغيت نعقل عليها. نخليها خاوية ولا ندير فيها اللي بغيت. هنا كيعطيني les catégories، كيقول لي فين بغيتي هاد النقطه، فين بغيتي تحطها، واش في صربي ولا في بلغاري. هنا كنكوشي انا اللي بغيت. مثلا انا بغيت نحطها في بلغاري، ها هي حطيتها في بلغاري، كندير ليها appliquer، صافي. دابا هاد النقطة عندي انا بالضبط رانا حطيتها في بلغاري وبدلت اللون، بدلت ليها كلشي. الا جينا نشوفو هادوك النقاط اللي في النوبة الاولى ما حددناش ليهم فين تحطوا، automatiquement تحطوا في صربي. الا جينا لهادوك les catégories اللي عندنا غنشوفو هنا ما بقاش فيهم 0 0، هذه ولات فيها 1 بلغاري وهذه ولات فيها 3، يعني هذه فيها 4، 3 النقاط والاخرى فيها 1، هي 4. انا حاط 4 النقاط في ال total اللي هما هادو 4 النقاط، 1 2 3 4، 4 النقاط. هادوك 3 النقاط اللي تحطوا ليا في صربي، الا بغيت نحولهم لديك الطريق ديال بلغاري ساهله، كنجي فوق النجمة كنبرك عليها، كنمشي كنبرك على ستيلو وكنجي لهنا كنكوشي ليها بلغاري. انا رجعتها في بلغاري، نرجع للاخر عاوتاني نفس العمليه، نبرك على ستيلو ونكوشيها في بلغاري وندير appliquer. بقات ليا هادي اللي في جنب ما كتعطينيش حيت جات فوق السهم. صافي، المهم ما عليناش. هذيك النقطة كتجي معنكشة، ما بغاتش تبرك ليا حيت جات فوق السهم. المهم ما عليناش. دابا الا رجعنا لهاد ال favoris في هادو غنلقى 3 د النقاط اللي حولتهم لهاد بلغاري ولاو 3، ها هي 3، وغنلقاو مازال وحدة. هذيك الوحدة كتجيني فوق السهم، كنبغي نبرك عليها ما كتعطينيش ستيلو، ما عرفتش علاش ما كتعطينيش ستيلو، حيت دابا جات تحت هادي ديال السهم. فاش كنبرك عليها ما كنبركش عليها، كنصدق بارك على السهم، داكشي علاش ما بغاش تبرك ليا. المهم هكا كنحطو النقاط. مثلا انا غنمسح هاد النقاط كاملين، هذيك النقطة انا غنمسحها، كاينة طريقة اخرى باش نمسحها بلا ما نحتاج نوصل لهنا. الا بغيت مثلا نمسح شي نقطة من هنا ساهلة، كنبرك عليها وكنجي لهاد ajouter favori اللي بركت عليها في الاول كاع، هادي ajouter favori كنبرك عليها كتعاود تحيد، ها هي ولات بالزرق، كنبرك عليها صافي كتولي كيقول لي supprimer supprimer، ها هي ما بقاتش بالزرق ديك البلاصة، صافي ديكوشات خرجات. هذيك النقطة اللي عندي انا في صربي وكنبرك عليها وما بغاش تبرك ليا تما، غنجي ليها من لهنا غندخل لل favoris، كندخل لصربي، فاش كنبرك هنا كيعطيني نقطة واحدة اللي هي هادي. هاد النقطة انا غنمسحها من هنا، نبرك عليها 3 النقاط هادو ها هما، وكندير ليها supprimer، ها هي supprimer. دابا انا مسحتها. الا رجعنا دابا للخريطة غنشوفو بقاو عندي 2 ديال النقاط كاينين في بلغاري، وحدة داير لها هاد اللون وحدة هاد اللون. غنرجعو لل favoris غنلقاو في هاديك بلغاري كاينين 2 نقاط والاخرى صربي ولات 0 ما فيها والو. دابا غنصايب معكم واحد المثال ديال مثلا انا بغيت نصايب واحد الطريق قصيرة، كيفاش غنصايب ديك الطريق؟ انا البحر ها هو حدايا البحر هنا، فين البلاصة فين ساكن قريب ليا البحر، مثلا غنصايب واحد الطريق غادا جهة البحر. غنمسح دوك النقاط اللي عندي كاملين، نبرك على هادي وندير ليها supprimer، ونبرك على هادي ونبرك على ajouter favori ندير ليها supprimer. ما عندي حتى نقطة. دابا بغيت نصايب واحد الطريق اللي غادا للبحر في ديك الطريق بلغاري، يعني في هاد المسار هذا بحال هكا. كيفاش كندير ليهم؟ كنجي ونبقى ننقط هاد المسار اللي عندي انا اللي رسمته دابا بخط، كنبقى ننقط فوق وكندير النقاط. غنجي هنا نبقى بارك ندير نقطة، نجي هنا نبقى بارك وندير نقطة، نجي هنا نبقى بارك وندير نقطة، نجي هنا نبقى بارك وندير نقطة، وغادي وكنقط، كندير ما بين النقطة والنقطة تقريبا شي كيلومتر بحال هكا. فاش كنبغي نتمشى لدوك النقاط كنتمشى ليهم بالسهم، يعني غادي نوصلوا من بعد يعني الشرح كيفاش نحطوا النقاط، غنوريكم الطريقة كيفاش كتمشى على النقاط، كيفاش تمشي في دوك النقاط. انا غنبدا نصايب ديك الطريق ديالي، غنبقى بارك هنا ندير ajouter favoris، ها هي ولات ديك النقطة. من هنا ممكن نعدل لها، كنبرك على ستيلو وكنقول ليه دخل لي في بلغاري، كاين السمية ديالها غندير ليها départ، description ما ندير ليها والو وغنخليها في بلغاري، صافي، وغندير ليها appliquer. ها اول نقطة دخلتها. دابا النقطة الثانية نديرها هنا وغندير ajouter aux favoris. دابا automatiquement فاش انني ما كنموديفيش على ديك النقطه، مع كنموديفي على النقطة الاولى، انا ديك ال modification اللي درت على هاد النقطة الاولى، النقط اللي كيجيو من وراها كلهم كياخذوا نفس ال modification ديالها. هادي درتها، هاد النقطة درتها في بلغاري وبدلت ليها اللون بحال هكا، يعني داكشي اللي درتو ليها كامل، هاد النقطة اللي جاية غتكون بحالها، النقط اللي كيكونوا وراها كيكونوا بحالها، نفس ال modification عليهم. هاد النقطة اللي اجوتينا يعني الثانية، دابا الا قلبنا غنلقاوها حتى هي في بلغاري وغنلقاوها بنفس اللون. ها هي بلغاري حتى هي تحطات وتحطات بنفس اللون، صافي. يعني من وراها كنبقاو غنبركو ونديرو ajouter aux favoris. يعني ها النقطة الأولى، النقطة الثانية، النقطة الثانية هنا غنبرك وندير ajouter aux favoris، النقطة الثالثة غنبرك وندير ajouter aux favoris، ونبقى غادي النقطة، نبقى غادي حتى نوصل للبحر. دابا هاد النقط اللي درت كاملين، هادي الطريق انا رسمتها غدا من عندي من هنا وكتمشي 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 للبحر. هادي طريق صايبتها. يعني انا لو بغيت نمشي للبحر كنمشي لاول نقطة اللي هي هادي، ثم كنمشي لثاني نقطة هي هادي، ثم كنمشي لثالث نقطة، ثم رابع نقطة، ثم خامس نقطة، وكنبقى غادي حتى النقطة الاخرى بحال هكا. يعني كيفاش كنبغيو نمشيو لشي دولة كنديرو النقاط بحال هكا، نقطة تابع نقطة، وكنعوجوهم كما بغينا، ولكن فاش كنكونوا غاديين كنبقاو نمشيو لاقرب نقطة لينا اللي كنوصلوا ليها، كنمشيو للنقطة اللي تابعاها، نوصلوا ليها، نمشيو للنقطة اللي تابعاها، وغاديين بحال هكاك. المهم هذه الطريقة باش كنحطوا النقاط. كنحطوا هذوك النقاط كنكونوا دايرينهم كيترسموا لنا هنايا، كنديروا سميات وكيترسموا لنا في هاد les favoris. Alors قلنا النقاط عرفنا كيفاش نحطوهم. دابا غادي نعرفوا كيفاش نتمشاو بال Maps.me. دابا هاد الطريق اللي انا حطيت هنا كيفاش نمشي معاها باش انا نعرف راسي انا فين غادي بالضبط. دابا انا بغيت نمشي لهاد النقطة الاولى، كيفاش غندير نمشي ليها؟ ما عرفتش واش غنمشي للشمال واش للشرق واش للغرب، ما عارفاش فين كاينه. الطريقة باش كنتمشاو سهله. عندك اول حاجة كديرها السهم، هاد السهم اللي عندنا هو اللي كيدينا. هاد السهم خاصنا نبقاو ندورو التليفون تيولي السهم الراس ديالو كيشوف في ديك النجمه. دابا حاليا السهم الراس ديالو كيشوف هكا. دابا الا مشيت تحركت بحال هكا رانا غادي غلط. السهم خاص الراس ديالو يولي يشوف في النجمة عاد باش ديك الساعة نتحرك. انا كندور تليفون، كندور تليفون، كندور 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 تليفون. ها السهم دابا حاليا السهم قاديتو مع النقطة ولا كيشوف النقطة نيشان. الراس ديال السهم خصو يولي يكون تيشوف النقطة هكا، حاليا كيشوف النقطة. دابا انا فين خصني نمشي؟ انا لنفترض انني كنكون ورا التليفون هنا، شاد التليفون بيدي، الطريق ديالي انا دابا هي غادي نمشي على الراس ديال التليفون فين كيشوف التليفون. التليفون كيشوف هكا، صافي، غنبدا نتمشى انا من هنا ونبقى غادي، ولكن ديما نرد البال مع هاد السهم يكون تيشوف النقطة. الا تعوج السهم على النقطة بحال ما هكا غادي نولي غادي يعوج، ما غاديش نبقى غادي مسرح. خاص السهم يبقى يشوف النقطة وانا نمشي فين كيشوف الراس ديال التليفون، صافي، وغنبقى غادي. راه هذيك هي الطريق الصحيحه. ومن حدي انا غادي كل خطره غنبقى نشوف السهم كيقرب لهاد النقطه، مرة نشوفو هنا، مرة نشوفو هنا، مرة نشوفو هنا، مرة نشوفو هنا. الا لقيتي راسك انت غادي وكتبعد، كتشوف السهم كيبعد من النقطه، راك غادي يعوج، ما مقادش السهم مزيان. فاش غادي يكون السهم مقاد مزيان كيشوف في هذيك النقطة وانت غتمشي في الراس ديال التليفون، راه من طبيعة الحال غتبقى كل خطره تشوف السهم غادي وكيقرب النقطة حتى غيوصل ليها. فاش غيوصل السهم لديك النقطة اللي هي هذه، شنو العملية اللي من وراها؟ غنعاود نفس العملية مع النقطة اللي تابعها. خصني ندور ديك السهم، غيكون وصل هنا، غيكون وصل لهاد البلاصه. خصني دابا السهم ندورو يولي يشوف في هاد النقطة وانا نتحرك نمشي فين كيشوف التليفون. هذه هي الطريقة باش كنتمشاو بال Maps.me. اللي تابعه هذه طريقه تنزيل خرائط الدول، كيفاش نتيليشارجيو الدول. الدول كاينين بزاف ديال الطرق. باش كنتيليشارجيو، اول دوله، اول حاجة مثلا ممكن نقلبوا على دولة من هنا، مثلا صربيا. Serbie، نقلب على الدولة من هنا، ها هي طالعه ليا Serbie، هي هادي. كنبرك عليها، مع كنبرك عليها في ال recherche كنجبدها، كيعطيني كيقول لي télécharger، باش نتيليشارجيها direct من هنا. كاينه الطريقة الثانية اللي هي كنجيو لهاد ال plus اللي هي هنا، كنبركو عليها وكنديرو télécharger des cartes. les cartes هما الخرائط. كنبركو عليها، كيعطينا جوج ديال الحوايج، كيعطينا هاد mes cartes، يعني هادوك اللي انا متيليشارجي كيكونوا هنا، وكيعطينا disponibles هما les cartes، يعني الدول اللي انهم اللي متاحين اللي ممكن تيليشارجيهم. عندي انا عندي حاجة وحده اللي متيليشارجي اللي هي المغرب، ها هي Maroc، هادي متيليشارجي، المنطقة اللي فيها انا متيليشارجيها. الا جينا لهنا لهاد البلاصة غنلقاو كيعطينا بزاف ديال الدول، كيقول لك تيليشارجيو، يعني هادو كاع دول متاحين تيليشارجيهم. ممكن نكتب هنا في ال recherche direct، نكتب Serbie وغطلع ليا. فاش كطلع ليا كيطلع لي واحد السهم حداها، الا بركت عليه غادا تيليشارجا ليا هاد الدولة التليفون، صافي. يعني فاش كندير recherche هنا في هاد mes cartes كيقول لك لا، هادي راه ما كايناش، ما تيليشارجياش، ولكن الا بركت على هاد disponibles كطلع ليا كيقول لي راه كاينه هادي، باقا خاصها تيليشارجا. une fois غادي نتيليشارجيها ما غتبقاش تطلع ليا هاد السهم هذا، وغتولي طالعه ليا مع Maroc، تولي طالعه ليا هنا نتيليشارجيها في هاد البلاصه. كاع اللي تيليشارجيتهم غيطلعوا ليا هنا وحده تحت وحده. هادي الطريقة باش كنتيليشارجيو الدول. ثالث حاجة سميتو الاخر، الحاجة الاخرى قلنا كيفاش نسجلو النقاط. مثلا انا عندي هاد النقاط هادو، عندي هاد النقاط، عندي هاد جوج طرقان، بغيت نسجلهم يبقاو مسجلين في ال serveur ديال Maps.me، باش الا احتاجيتهم من بعد، الا ضاع ليا التليفون ولا شي حاجة نقدر نعاود نرجعهم الا درت تليفون اخر جديد. اول حاجة خصك ديرها هي خصو يكون عندك compte، يعني حساب مع ال Maps.me. كيفاش كدير هاد الحساب؟ فاش كتجي لهنا كتلقاهم مطلعين لك se connecter، يعني تكونيكتا بال compte ديالك. تكونيكتا بال compte ديالك، انا غندير se connecter. ال compte ديالي انا مسجلو بال Gmail، يعني غندير غير ال Gmail، غندير connectez-vous avec Google، يعني بال compte ديالي ديال Google. une fois غنديرها غيطلع ليا يقول لي ان ال Gmail بغيت تكونيكتا بيه، الا كانوا عندك جوج ولا ثلاثه، غنقول ليه هذا عندي واحد، صافي. حاليا ها هو تكونيكتا هنا. حاليا واخا غتكونيكتا باقي ما غيطلعش لك النقاط، خصك تاكتيفي واحد اللعيبة باش يبقى يسجل النقاط عنده. هو كيقول لك هنا activer le sauvegarde، يعني كيقول لك le sauvegarde شنو كتعني؟ كيقول لك يعني لا اكتيفيتي هادي غيولي ديك الساعة يطلع لك النقاط ديالك ال compte ديالك اللي عندهم في الاخر. ممكن تبرك عليها من هنا activer le sauvegarde direct وطلع عاديه، وممكن تاكتيفيها من بلاصة اخرى. كتجي ال paramètres، كتدخل لهاد ال paramètres نيت وكتلقى هنا داير لك sauvegarder les signes، هادي خاصها تاكتيفا. sauvegarder les signes كتعني يعني حفظ دوك المفضلة اللي عندك. ها هو كيقول لك هنا، كاتب لك واحد الجمله، كيقول لك la sauvegarde de vos signes est effectuée automatiquement dans un stockage sécurisé sur le cloud. يعني كيقول لك راه automatiquement دوك les signes، دوك les favoris اللي غتبقى دير، دوك النقاط بقاو يطلعوا في ال serveur ال cloud ديال ال Maps.me. انا اكتيفيها من هنا، ها هي ولات active دابا، صافي راه اكتيفيتها. الا رجعت لهنا غنلقاها déjà تاكتيفات، ها هي ما بقاش طالع ليا بالخضر حيت انا مشيت اكتيفيتها من الجهة الاخرى. هنا شنو كيعطيني في هادي؟ restaurer les favoris، كيقول لي رجع، يعني الا بركت عليها غيرجع ليا دوك les favoris اللي كانوا عندي. انا كاينين عندي طرقان اخرين، وحاليا حني حيدت ال Maps.me وعاودت رجعتها غير باش نشرح لكم هاد الطريقه. دابا انا نبرك عليها باش يرجع ليا الطرقان اللي كانوا عندي قبل مسجلين في ال compte ديالي. ها هو كيقول لي راه عندك واحد النقاط مسجلين، واش باغي ترجعهم؟ كيعطيني حتى التاريخ فوق سجلتهم. غنقول ليه restaurer، ها هو رجع لي هاد النقط، هما اللي عندي انا، هما اللي مسجل اللي كنت ندخل عندي. هادي اماكن وعندي هادو طرقان كنت تيليشارجيتو غا من سميتو غا من ال groupe، كانوا لاحهم الدراري وبركت عليهم ودخلوا عندي، صافي. هادشي اللي كاين، ما فيهاش شي حاجة صعيبة ال Maps. بالنسبة لهاد النقاط اللي كيبانوا ليا دابا هنا، يعني واحد الملاحظه. النقاط. دابا الا كانوا عندي الطرقان بزاف كتبان ليا مرونة القضيه، كيبان ليا شي طالع وشي طالع وشي طالع، ما نعرفش اين الطريق اللي كاينه وين اللي خدامه. كيفاش كنظم هادشي؟ في هاد les favoris هادي، في هاد البلاصة فين كاين النقاط، كنلقاهم كيكونوا مكوشين قدامهم بالزرق. هاد العلامات هادو اللي مكوشين شنو كتعني؟ اللي كوشيتيها كانت قدام العلامه، كاع النقاط ديالها غيبانوا في الخريطه. بحال مثلا انت باغي تمشي مع واحد الطريق، باغي الطرقان الاخرين ما يصدعوكش، ما يبانوش لك في الخريطة كاع تحتاجهم، غاديش غدير؟ غتجي لهاد العلامات كاملين ديكوشيهم، ما تخلي حتى وحده، وغتكوشي وحده فيهم اللي باغي تمشي معاها. بحال مثلا انا هادي هي الطريق اللي باغي نمشي، والاخرين نخليهم حتى من بعد حتى غنحتاجهم ونجي ديك الساعة نكوشيهم. بحال مثلا انا غادي في هاد الطريق هي الاولى ديال بلغاري، غنكوشيها بوحدها. une fois نفوتها بغيت نبدا مع الطريق ديال سيربي، غنحيد هادي ونعاود عاوتاني نخدم ديال سيربي. صافي، نبقى غادي ديال سيربي. دابا ما عاطينيش باش نخدمها حيت فيها صفر، ما فيها حتى نقطه. انا غنخدم هادي الاولى ديال بلغاري، غنرجع للخريطه، غنلقى حتى نقطة ما بقات طالعه ليا. غنلقى النقاط اللي ولاو طالعين ليا هما دوك اللي درت انا في ديال بلغاري، ديك الطريق الصغيرة اللي صايبت غادا للبحر، هما هادو. الا جينا للخريطه نزومي، يعني نرجعو اللور، ما طالع ليا والو، حتى نقطة ما كاينه. الا رجعت لل favoris وحيدت هادي ودرت انا مثلا هادي اماكن تواجد الاخر، هما غيبانوا لي. الا رجعت زوميت اللور غيبانوا لي النقاط ديالها، ها هما النقاط ديالها. هاد النقاط هما اللي مسجلين فيها كاع. هاد النقاط دابا حاليا اللي كيبانوا راه مسجلين في ديك الاخر. ممكن نمشي يعني بحال مثلا ما بانوش لي في خريطة، ممكن نجي لهنا لهادي ونبرك عليها وكيطلع لي النقاط اللي وسطها كاملين. هادو هما النقاط اللي وسطها. بحال مثلا بغيت نمشي لشي نقطة نيشان كنبرك عليها من هنا، بحال هادي محطة الحافلات هادي غنبرك عليها غديني ليها نيشان فين كاينه في الخريطة. ها هو كيقول ليها فين كاينه، كيعطيني وكيعطيني حتى النقاط. يعني هاد النقاط اللي بالقهوة هادشي كامل هو اللي مسجل في ديك الطريق. صافي، هادشي اللي كاين.